السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل صلاة وأتم تسليم. صلوا عليه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. إخوة الإيمان، قص علينا النبي صلى الله عليه وسلم قصة واقعية ليست من نسج الخيال ولا من أساطير الأولين. قال عليه الصلاة والسلام كما في الصحيحين: انطلق 3 نفر في من كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه، فانحدرت عليهم صخرة من الجبل فأطبقت عليهم الغار، فقالوا: إنه لن ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. فقال الأول: اللهم إنه كان لي أبوان شيخان كبيران لا أغبق قبلهما أحدا أهلا أو مالا، أي لا أقدم في الغبوق وهو الحليب الذي يحلب في المساء، لا أقدم على والدي أحدا أهلا أو مالا. فنأى بي طلب الشجر يوما، تأخر بسبب الاحتطاب أو الرعي. قال: فلم أرح عليهما حتى ناما، وكرهت أن أوقظهما، والصبية يتضاغون يبكون تحت قدمي من الجوع، فحلبت غبوقهما، فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما حتى برق الفجر، فاستيقظا فشربا غبوقهما. قال: اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. قال: فانفرجت الصخرة شيئا يسيرا لا يستطيعون الخروج منه. قال الثاني: اللهم إنه كانت لي ابنة عم، وكانت من أحب الناس إلي، فأردتها عن نفسها فامتنعت مني، حتى ألمت بها سنة من السنين، أصابتها حاجة وفقر، فجاءتني فأعطيتها 20 و100 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها، ففعلت. يقول: فلما قدرت عليها قالت: يا فلان اتق الله ولا تفضن الخاتم إلا بحقه. قال: فتحرجت من الوقوع عليها وهي من أحب الناس إلي، فانصرفت وتركت الذهب الذي أعطيتها. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. قال: فانفرجت الصخرة شيئا يسيرا لا يستطيعون الخروج منه. قال الثالث: اللهم إني استأجرت أجراء فأعطيتهم أجرهم إلا رجل واحد ترك الذي له وذهب، فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال، فجاءني بعد حين وقال: يا عبد الله أد إلي أجري. قال: كل ما ترى من أجرك وادي كله من الإبل والغنم والبقر والرقيق. قال: يا عبد الله لا تستهزئ بي. قال: لا أستهزئ بك. قال: فأخذه كله فاستاقه فلم يترك منه شيئا، ثم قال: اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. قال عليه الصلاة والسلام: فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. أحبابي الكرام، كل منا يسأل نفسه: لو كان رابع هؤلاء 3 ولن تنفرج الصخرة إلا بعمل صالح يتوسل به إلى الله عز وجل، كل منا يسأل نفسه: ما هذا العمل الذي يرجو من الله أن يكون سبب لنجاته من المأزق ومن هذا الموقف؟ يونس بن متى عليه السلام نبي من الأنبياء، ابتلعه الحوت في ظلمات 3، فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فقال الله عز وجل: فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. قال الحسن البصري رحمه الله:
ما كانت ليونس صلاة في بطن الحوت، ولكنه قدم عملا صالحا في الرخاء فعرفه الله عز وجل في حال البلاء، فقال الله: ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. بادروا بالأعمال وتزودوا بالأعمال الصالحة التي تنجيكم بإذن الله في الدنيا والآخرة، وكل ميسر لما خلق له. فالبعض قد وفقه الله عز وجل في باب الصلاة، والبعض في باب الصيام، والبعض في باب قراءة القرآن، والبعض في باب الأذكار، والبعض في باب الصدقات، والبعض في باب قضاء حوائج الناس والوقوف معهم وإعانتهم. فكل منا يلزم ما وفقه الله عز وجل، ونسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا للأعمال الصالحة التي تنجينا في الدنيا والآخرة، وأن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم. فالثلاثة الذين ذكرنا قصتهم قالوا: اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك، فالعمل بلا إخلاص هباء منثورا. فنسأل الله أن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه لا رياء ولا سمعة، وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. هذا والله أعلم، صلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.